منذ الأمس حين شاهدت الخبر لم أجد تعبيرا مناسبا، فكل ما يعبر به الإنسان الطبيعي عن مثل هذه الأحداث، مثل هذه الأمور ومثل هذه المشاهد، يعني أنا شخصيا عبرت فيه. لكن نلت ما تمنيت كالكثير مثلك. يعني أهل غزة قاعدين بينالوا اللي بيتمنوه، وما في أي تعبير ثاني بينحكى غير هيك. وأنا بشوفه إنه أشخاص مثلهم حرام يضلوا عايشين بالعالم اللي إحنا عايشين فيه، لأنه ظلم إلهم. هم يعني لازم يرحلوا، يذهبوا عند الله. حرام يبقوا عندنا، والله حرام. ظلم كبير إلهم أن يبقوا بيننا في هذا العالم الذي ينصر من ظلمهم ويظلم من نصرهم. هنيئا لك يا عم أبو ضياء، يا روح الروح، فأنت ذهبت عند روح الروح، وأنت الآن عند الله. وهذه الأرواح التي رحلت من أهل العزة ما يصبرنا أنهم ارتقوا، وما يصبرنا وما يصبر قلوبنا أن أهل العزة الذين أعدادهم يمكن عشرات الآلاف اللي ارتقت، مش يمكن، هي أكيد يمكن، مش عارف شو أحكي، لكن اللي يصبر قلوبنا حرفيا هو أنه أرواحهم باقية وحية لم تمت عند الله. لذلك حتما من حق أهل العزة بأن ترتقي أرواحهم لبارئها حيث الخلود وحيث جنان النعيم بإذن الله. فمن الظلم أن يبقوا بيننا، أن يبقوا بين من ظلموهم، وبين من باعوا دماءهم، وبين من خذلوا دماءهم، وبين من فرطوا وتنازلوا عن حق مئات الآلاف من الجرحى والأسرى والمظلومين والأرواح التي ارتقت لبارئها بغير ذنب. هذا العالم تخلى عنهم، فمن حق أهل العزة بأن يذهبوا لحيث تكون أرواحهم في جنان الخلد عند الله.